وأنتم بكل خير. اليوم وعبر صحيفة فرسان الرياضة ومن المركز الحضاري براسة النورة نحتفل بفعاليات عيد الأضحى المبارك. اليوم في المركز الحضاري تقام عدة فعاليات، منها مسرحية للأطفال وهي محبوب البحر. نلتقي الآن مع الأستاذ ماهر الغانم مخرج المسرحية. أهلا وسهلا فيك أستاذ ماهر. يعطيك العافية، مشكورين، حياك الله. أستاذ ماهر، بالنسبة لمسرحية محبوب البحر، هي مسرحية موجهة للأطفال. هي مسرحية من تأليف الأستاذ علي المصطفى وإخراجي من تقديم فرقة مواهب. العمل يعني يوجه رسالة للأطفال إنه كيف نتغلب على الخوف. هو جو خيالي من خلال شخصيات الأسماك في أعماق البحر، فهذه الأجواء ممكن تكون فيها الفانتازيا يعني ومحببة للأطفال، الخروج عن المألوف بالشخصيات خيالية زي ما قلنا، فتوجه أكثر من مسج تربوي وهادف، وفي نفس الوقت فيها بهجة من الكوميديا للأطفال خلال 50 دقيقة غدا وبعد غد إن شاء الله على الساعة من 7 على مسرح مركز الحضاري بيكون. المسرحية تنقلت من الدمام إلى القطيفة، الآن جينا راسة النورة، وراح تستمر إن شاء الله إلى نهاية السنة في مواقع مختلفة يعني. جميل. بالنسبة للأطفال كمواهب واعدة، كيف شفتهم أستاذ ماهر؟ احنا اولا الفرقه تاسست سنه 92 ما شاء الله في ميلادي، فاحنا سنويا نعطي ورش دورات اعداد ممثل للاطفال خاصه، ونختار منهم المميزين ونعطيهم التجارب على المسرح، نصقل موهبتهم، وبالكثير يستمروا يعني. بدأوا من عندنا اطفال الان كبار موجودين، البعض ما يستمر، فهي عطاء على طول يعني، ما نوقف احنا من أنشطتنا، فعاليات على طول نشارك، وعندنا أكثر من 60 ممثل بين كبار وصغار في الفرقة، ومستمرين زي ما قلنا في تطوع أكثر الأماكن ممكن، وفي مواقع يكون فيها تجاري. فالأطفال عندهم شغف، عندهم حب، والآن دعم الحكومة في الرؤية وهذه الانفتاح اللي صار ساعدنا كثير في هذه المناسبات والدعم الأطفال أيضا. بالنسبة لمسرح الطفل، كيف ترى أستاذ ماهر؟ مسرح الطفل هو من أصعب وأخطر الفنون، لأنه احنا نحاكي طفل راح يخزن في ذاكرته كل شيء، فإحنا نكون حريصين تربويا، ويكون ما نخرج بعمل إلا هو يكون ناضج ومدروس ويناسب المتلقي. طبعا مسرح الطفل يفرق اللي هو الأعمار مختلفة، يعني في أعمار من مثلا من الحضانة إلى الابتدائي، بعدين أعمار أكبر وأكبر متفاوتة، فيعني حسب توجه الناس يعني والعمل يعني. طيب، تعدد أعمار الأطفال للمسرح الطفل، هل تؤدي هذا إلى صعوبة للكاتب أو صعوبة للمخرج في إيصال الرسالة خلال الأعمار المتفاوتة؟ لأن المفاهيم لدى الأطفال تختلف باختلاف بالنسبة أعمارهم. للمتلقي المشاهد قصدك؟ بالنسبة للطفل الطفل المشاهد، لما أنت تكتب له ككاتب صحيح. أو أنت تخرج له كمخرج بأعمار متفاوتة زي ما ذكرت، من الحضانة ممكن إلى 10 سنوات. أي صحيح. هو إحنا من خلال الخبرة عارفين مستوى الخطاب اللي نوجهه لهذه الأعمار، فبيكون أكيد مدروس، وإحنا نشمل حتى الكبار المرافقين للأطفال أيضا، بعض الأجواء والقفشات اللي تخليهم ينبسطوا ويمرح يعني أنا في العمل ويعيشوا العمل وما يملوا. بس إنه الهدف الرئيسي المسج الرئيسي للعمر اللي إحنا متوجهين له، فزي ما قلت لك هو بيكون في حدود فهم هذه الفئة يعني. اللي أكبر إذا يصير النص مختلف أيضا، الرؤية الإخراجية حتى تصير، فإحنا ممكن زي ما قلنا ننوع دائما وعندنا تجربة من كذا سنة فاتت
توقفنا فقط فترة كورونا هذه. عندنا عروض صباحية للمدارس والروضات. جميل. يعني خلال 5 أيام يعني يجونا قرابة 3000 طفل في الفترات الصباحية كرحلات زيارة. يعني أنتم تتنقلون للمدارس أم الأطفال يأتون إلى المقر؟ الاثنين. احنا مثلا ممكن نكون في موقع معين وتجينا الأطفال هذه، أو إن احنا نروح دخلنا بعض المدارس خاصة الأهلية يعني. فكان في تجربة هذه ممتازة جدا يعني. جميل جدا. بالنسبة للخطوة القادمة أستاذ ماهر، هل ستكون إعادة عرض مسرحية محبوب البحر أم ستكون هناك مسرحيات أخرى تواكب الطفل؟ في تحضير للجديد، ولكن يجب يعني احنا لازم نستهلك العمل اللي يعني يوصل لأكبر شريحة. أكثر منطقة، أكثر شريحة، يعني على الأقل كل مسرحية ممكن توصل ل70 عرض.